هي رسالة للأمة التي تأثرت بتكنولوجيا الموديل. الله الله. الشرف خلصت خدمته وترس راسه الشيب. الشرف خلصت خدمته وترس راسه الشيب، يمتع للتقاعد رايح نحيله. الله. الشرف من ينكسر ما ممكن التجبير، دستور الشرف مو سهل تعديله. صدقني ترى الزنبيله ما مفتوح، كذب لا تصدق احد راح يعبيله. والله صحيح. صدقني ترى الزنبيله ما مفتوح، كذب لا تصدق احد راح يعبيله. عجايز قبل راح ذني ام دقات. الله. اللي يصيرن زلم لو مالت الميله، اللي بوقت الحرب تستحرم الكنتور، اتدك تابوت ابنها وبيدها تشيله. يا الله. كانت ترضع من ثديها ابطال، مو مثل السماء وطوس الطيله. اي والله. يرضعن هسه قامن من ثدي الممات. صحيح. يخافن على الجسم تخرب تفاصيله. وكات. بس مية وقامت للولد تنقال، الدلال اعتقت ما حد يغني له. الله. وغلط كل شيء نشمره برقبه الشيطان. الشيطان مرات احنا نوحيله. نعم. يحط ايده على خده ويصفن ويحتار، واحنا نحل صفنته وفكر نطيله. الله. واحنا نحل صفنته وفكر نطيله. يا لطيف. سلامتكم. فاه الفهاوة اقتله، فاه دفنه فاطمة، قلب بمحبتش طفل ليها السماء. فاطمة. فاطمة سألوني عن فاطمة، قلت لهم فاطمة بنت الرسول التي بحشاشتي عايشة. الله الله. وهذا شعوري بها منذ الصغر. عايشة. عايشة. سألوني عن فاطمة شو تصير من عايشة. عايشة، قلت لهم عايشة ماخذها ابو فاطمة. الله الله الله. يا الله تسلم يا طيب. بكل المحافل كنت انت الذي خطاب، وخط رسمته عدل، خطك اذا خط اب. البيتك محمد اجا يا ابو حفص خطاب، راد النبي يناسبك ايد ابنتك طالب، وعرسك علي بفاطمه رب العرش طالب. طالب. والله لو ما عمر ويا ابن ابو طالب، والله لو ما علي ويا ابن ابو الخطاب، جا فرغت المدرسه وما ظل ولا طالب. الله الله الله. درس الفقر دارسه ما ظل ولا فقره، وفقرات ظهر انحنن فقره باثر. فقره. فقره يلي تحس بالفقر، انا انصحك فقره، قل هو الله احد واقرا الفلق والناس. الله. وما له ونيس الفقر بس الغنى، والناس اعتقد رب العرش يوم الحشر والناس بس الغني حاسبه ما يحاسب الفقراء. الله. على السجاده احط تربه من اصلي. الله. وما اسبلهن اشتفن هذني. قالوا انت شيعي ونزل يديك، قلت لهم والحسين انا سني. بملء الفم انا اتحدى اللي يقولون مو من عندكم الزوار منا، فتش في جناس اللي يلطمون اقصيدي اذا مو نصها سنه. الله. انا يفسروني سني ونص شيعي. وانا الماع اللي سني نص شيعي ونص شيعي. انا اللي نصي سني ونص شيعي ونص شيعي. انا السنه والشيعه تعيش بيه. الله. وحق ابنة محمد ام كلثوم. والسلام. وحق ابنة محمد ام كلثوم اصبحت امتنا نتنا. الله. ام كلثوم. اي والله. الوطن صارت هويته ام كلثوم، وعبد الباسط يطبله بهويه. الله. على بيت النبي الاعظم وحي دار، وعلي يظل دار اذا ميت وحي دار. احب حيدر واحب حيدر وحيدار وعلي وكرار احبه، هاي هي. الله. وعمر للكل. لا. عمر مو بس عمركم. لا. عمر للكل. عمر مو بس عمركم. عمر جودة، عمر نوع، عمر كم، عمر 5، عمر 10، عمر كم، عمر تاهت ترى الحسب عليه. الله. وضوج من الذي يفرق وبكراه. اي والله. ومس واليوم ابو بكر وبكراه، منين العنكبوت برا وبكراه؟ بالله عليك. ابو بكر اللي خيطها الزوية. الله الله الله. اضوج من الذي يفرق وبكراه، امس واليوم ابو بكر. الله. وبكراه منين العنكبوت برا وبكراه، ابو بكر اللي خيطها الزوية، والعباس غير من قصيدة. نعم. ومن القصة قصاها من قصيدة. قصيدة مقطع راح اسمعك من قصيدة. قصيدة كان الدين في وقت سفينة، وشفين ايده مجدافين قارب. كانوا يحلفون بشعر دينه، يمكن كانك بايده شوارب. يا الله. وسلامتكم. الله الله. وما للناس إن مالوا وإن عدلوا. الله. مالي وما للناس إن مالوا وإن عدلوا، ديني لنفسي ودين الناس للناس. ومو معيار عند المذهب ايش ما كان، ولا يوم التوجه كان مقياسي. لا. سني تصير شيعي براحتك شو تصير، المهم احساسك انت يلامس احساسي، وما اريدك تجي المذهبي وبيه تصير، اريدك لما نشهق تجي بانفاسي. يا الله. انا وياك خل نترك رجال الدين، اي والله. ترى ربعك وربع اسلوبهم قاسي. علي هو وعمر يم الله ينجازون، علي من توقع انت براسك وراسي. والله عليك. افرض انقسمنا وصرنا احنا اثنين، وافرض اذا انقسموا ناسك وناسي، زين شلون رايح نقسم العباس؟ شنو ما فكرت بهاي لو ناسي؟ مثل ما تعتبر عباس عباسك، انا هم اعتبر عباس عباسي. عباسي. انا وياك من اهل الله غشمه هواي، تذابحنا بفطاره ونجهل الاسباب. فطارة، نعم. انا وياك من اهل الله غشمه هواي، تكاتلنا بفطاره ونجهل الاسباب. من ذاك الوقت يفترض نفهم كان اي والله. من اهل اللحايا انتموا للاحزاب. إيه؟ من شفنا الوطن باراته تزهو بخير، وبيوت الله صار مرتع الارهاب. يا الله. من شفنا برجال الدين ما مش دين، اي والله. من صاروا مواس واحنا صرنا رقاب. من شفناهم يطبون على القرآن من الشباك ما يفوتوا من الباب. من حلوق البلاب والبطلة التغريد، وصوت البوم باذني بكيف طالع طاب. من ياهو اللي يجي براسي صار استاذ، من انطينا مهابة وقيمة للأذناب. نعم. من ياهو اللي يجي براسي صار استاذ، من انطينا مهابة وقيمة للأذناب. من انطينا الاستيرن بيد ياهو كان، وركبنا وقام يسوق بدون استيعاب. من ذاك الوقت والسوق بيا وبيك، يعني باختصار السوق بالركاب.